أنا في البداية أريد أن أتحدث عن أن هذا التجمع لا علاقة له بحكم يوم الأربعاء القادم. البعض يحاول أن يصور أن هذا التجمع للضغط على حكم بدر الداهوم في 3/3، وهذا كلام غير صحيح. أنا بتكلم بعجالة في الموضوع القانوني، يمكن تكلموا القانونيين بسبب، أنا بتكلم بلغة يفهمها القانوني وغير القانوني. تأكيدا لكلامي أن هذا الاجتماع ليس موجها لجلسة محكمة دستورية يوم الأربعاء. في قرار إداري تم شطب بدر الداهوم، هذا الكلام لغير القانونيين، يعني باختصار وبعجالة. شطب بدر الداهوم ب 2016 من قرار إداري، جاءت محكمة التمييز أيدت هذا القرار، جاءت المحكمة الدستورية وقالت وأيد حكم محكمة التمييز بشطب بدر الداهوم. هذا القرار لا يجوز الطعن فيه أو التعليق عليه. المشهد الآن جاء شطب قرار إداري بدر الداهوم في 2020، المحكمة التمييز ردت بدر الداهوم. فالنتيجة المنطقية الآن أن المحكمة الدستورية، وهذه ثقة أنا واثق بإذن الله أن المحكمة الدستورية تماشيا مع قراراتها السابقة راح تأيد قرار محكمة التمييز بحقية بدر الداهوم بتمثيل الدائرة الخامسة. لكن هذا التجمع أنا أعتقد هو يعني بحاجة له بدر الداهوم، لأن بدر الداهوم تعرض لهجمة شرسة، وبدر الداهوم قالوها النواب قبلي وقالها الشعب الكويتي، بدر راس مو مثل غيره. ترى مو حلوة الشخص يتكلم عن نفسه ويقول أنا راس وكثير والراس كثير الأذى. بدر ما قالها عن نفسه، بدر قالوها النواب وقالها الشعب الكويتي. بدر راس والراس كثير الأذى. بدر مشكلته اللي قاعد يتعرض له بدر من خلال ال3 شهور الماضية من تهجم، ترى أسبابه منطقية. أول سبب لم يترك الرئيس الحالي يفعل كما كان في السابق. بدر الداهوم قدم استجواب الرئيس الوزراء أيده 38، لذلك مسبب هدك للسلطة التنفيذية ولرأس السلطة التشريعية. لذلك أنا أقول أن بدر الداهوم كل اللي قاعد يتعرض له تبنى موضوع العفو الشامل، موضوع إخواننا بتركيا، تبنى محاربة الفساد. لذلك هو بحاجة لدعم واضح وكامل من النواب الحاليين والنواب السابقين. وأنا أقول لأبو حمد رسالة باسمي وباسم الشعب الكويتي: سر يا الشجاع الذي ما خان أمته، ولا يغرنك الشذاذ والغجر، سر لا تخف من لئيم في مكائده، فما عوى الكلب إلا ولقم الحجر. بإذن الله بإذن الله يا أبو حمد نجيك يوم الأربعاء ونبارك لك ونبارك لنا ونبارك للشعب الكويتي بقائك في مجلس الأمة. شكرا.